السلام عليكم ميماتي وصحاباتي، كي دايرين؟ اليوم جيت لكم مع فيديو جديد اللي كنتمنى يلقاكم بصحة جيدة واحوال طيبة والصحة والسلامة الحبابي وزيادة الرزق ان شاء الله. اليوم البنات فيديو غادي يكون spécial، غادي نعتني فيه براسي، غنمشي فيه الحمام ان شاء الله وغادي نشاركو معاكم. ما غادي ندير لا غدا لا حتى شي حاجة، غادي ندير غير واحد الكيك ال goûter بالفينو كيجي خطير خطير، وغنشاركو معاكم. وغنشارك معاكم واحد الماسك للوجه واعر وواحد scrub بالعكر الفاسي اللي غتشكروني عليه البنات. صافي هنا غادي نجمع الحوايج ديالي ديال الحمام، حيت غير صافي غادي غير نصاوب هذاك الكيك وغادي نخرج باش نمشي للحمام. صافي هنايا هزيت هذاك الزيف كنت دايرة على راسي فاش كنت مريضه، كنت درت فيه المخينزه والبصله وديك الوصفة ديال الشقيقة ما دارت ليا حتى شي حاجة، وصبنته وبقات لاصقه فيه ديك ديك المخينزه. صافي هنايا جمعت الصويك ديالي ديال الحمام وغادي ندوز هاد ال aspirateur اليدوية على الموكيط، وصافي غادي ندوز باش نجبد الزيت البنات اللي شاركت معاكم، الزيت ديال الشعر. يلا غادي نجبدو من بعد جاية الشهر دابا باش صوبته، غادي نجبدو نشقق به راسي. والبنات دابا يلاه جمعت بيت النعاس، المراة عندي شوية غادي ندوز عليه حتى هو نجمعو، عاد ندخل الكوزينة باش نشارك معكم الكيك اللي قلت لكم ديال الفينو، كيجي واعر بزاف بزاف. انا البنات رجعت واخا وليت شوية باقا الكحبه شاداني ما حيداتش مني. هنا رجعت كنشرب la spiruline، راني ما كملتهاش la spiruline اللي كنت باديه في الصيف ما كملتهاش، انا رجعت دابا كنكملها. علاش؟ حيت مني صحيت دابا حسيت بالطاقة مشات ليا، ما بقيت كنقدر ندير حتى شي حاجة، ما بقيت كنقدر ناكل ما والو. ورجعت كنشرب جوج حبات في الصباح، واخا خاصني نشرب 3 المرات في النهار، ولكن كنشرب 6 الحبات في النهار، ولكن كنشرب انا غير جوج حبات ملي كنفطر، كنحس بهم كيعطيوني الطاقة شوية. هنايا البنات بما انني غادي اليوم للحمام، هاد الخير غنحلو معاكم نيشان، باقا ما شفتوش من النهار اللي درتو. البنات اللي ما شافوش الفيديو ديال الزيت ديال الشعر العجيب، الزيت المعجزة غنسميه انايا، غادي نخلي لكم الرابط ديال الفيديو ديالو في اول تعليق، سيروا شوفوها البنات، حيت لما شفتوهش راه ضاع منكم نص في عمركم. هانتوما البنات غادي نحلو معاكم، باقا ما حليتو ما قربتو، واش ما عرفتش شحال ديال الوقت باش، المهم راه جاي الشهر، جاي الشهر. بعد الريحة، ريحه الثومه مع القرنفل مع الحرمل مع الازير، واحد ال mélange خطير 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 خطير. المهم البنات انا راه غادي نصفيه من بعد، دابا غادي ندير منه، غنشق منه شعري حيت غادي الحمام وغادي نصفيه، ما غاديش نخليه صافي الشهر. كنت مخلياه في الماريو لاويه في هاد السربيته كيف ما شفتوا في الظلمة، ما كيوصلوش كاع الضو. دابا غادي ندير منه وان شاء الله غدا ولا بعد غدا غادي نصفيه في شي قرعه اخرى صافي، وهداك الشيء الاخر غادي نلوحو لان المنافع كلها راه هزها الزيت ديال الزيتون. دابا غادي نحل شعري وغادي نبدا نشقو، غادي نجيب شي طويسيل ولا شي حاجة باش نخوي، حيت داك الحرمل طالع الفوق، وغادي نبدا نشق به شعري وان شاء الله غادي تشوفوا النتيجة معايا. وهنايا البنات خديت الطبيسيل هكا والصفاي، وغادي نصفي شوية من هذاك الزيت القياس اللي غادي يكفيني لشعري، وغادي نبدا نشقق به شعري. وهاد الزيت البنات راه واعر واعر بزاف بزاف بزاف، وغير المكونات ديالو غادي يبينوا لكم انه واعر. بالنسبة للبنات اللي ما شافوش الفيديو ديالو اللي شاركته معكم فيه، غادي نخلي لكم الرابط في اول تعليق، شوفوه البنات وسيروا ديروه، راه خطير جدا للشعر. كينوض الخلفه، كيعمر الفراغات، كيطول الشعر، في نفس الوقت كيليق حتى البنات اللي عندهم الزغبه ناشفه، كيرطب الزغبه. صافي كيف ما شفتوا البنات راني كنحاول نحك به الفروه ديال الراس ديالي، وكندير حركات دائريه هكا باش نحفز الدورة الدموية وتستافد ليا الفروه الراس ديالي من هاد الزيت. غادي نبقى نديرو ان شاء الله مرات، جوج مرات في السيمانة. غنتبعو ان شاء الله لشعري وغادي تشوفوا معايا يا البنات النتيجة ديالو. تهلاو في راسكم البنات، وهذه هي الفترة ديال انكم تهلاو في البشرة ديالكم، في الشعر ديالكم. هذه هي الشهير المناسب في الخريف والشتاء. البشرة والشعر ديالنا كيستافدوا مزيان مزيان من اي حاجة كنديروها ليها، وراه اي حاجة البنات عطيناها راه كتعطينا. صافي هنايا البنات رديت داك الشويه اللي بقى للقرعه. ان شاء الله غادي نرجعوا دابا للماريو. وهنا احبابي غنشارك معكم الكيك بالفينو اللي كيجي واعر بزاف بزاف بزاف. غنحتاجوا ليه هنايا 3 الكيسان ديال العنبه ديال الفينو، كاس لاروب ديال الزيت، كاس سنيده، كاس ديال الليمون معصر، واحد غادي نديرو في الخليط وواحد غادي نديرو به ال sirop اللي غنسقيو به هاد الكيك. وهنايا عندي جوج بيضات وجوج خمارات وفانيلا. اول حاجة غادي ندهن ال moule بالزيت اللي غادي ندير فيه هاد الكيك. ندهنو بالزيت ونرشو بالفينو. ودابا غادي نبدا نخلط في الكيك. الطريقة البنات ساهله غير بالطراب اليدوي. درت جوج بيضات غادي ندير عليهم الفانيلا وندير عليهم كاس ديال سنيده ونطربهم مزيان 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 مزيان. غادي نضيف واحد القبيصه ديال الملح ضروري ضروري باش كتعادل لينا الذوق. غادي نزيد الكاس لاروب ديال الزيت، وغادي نزيد الكاس ديال الليمون. صافي وغادي نبدا نزيد دوك 3 الكيسان ديال الفينو تدريجيا، ما نزيدوهمش دقه واحدة. وصافي اخر حاجة غادي ندير دوك جوج خمارات حمرين. والفران ديالي راني شاعلاه قبل وناقصه عليه كيسخن. هذه هي السر ديالي انا البنات باش كينجحوا ليا الكيكات، هي كنسخن الفران قبل، ومني كنبغي ندخل الكيك ديالي كنقاس وكنحسب ليه نص ساعة ال maximum، نص ساعة كيكون طيب اي كيك. صافي غادي نخليه غير واحد 5 دقائق البنات، ما تخافوش منه غيجيكم خفيف راه كيشرب الفينو. وصافي غادي ندوز نخويه في ال moule. انتم شفتوا غادي تلاحظوا انه شرب على الاول، حيت الفينو والسميد بحال بحال كيشربوا. صافي وغادي نديه direct ندخلو الفران يطيب. هنايا غادي ندوز من بعد ما طاب خرجته من الفران. انتم شوفوا البنات استغرق ليا نص ساعة، حليت عليه لقيته الفوق، حطيته الفوق اللي عنده بحال الفراني، حطيته الفوق لقيته محمر من الفوق ومن التحت. ملي كيبان لكم راه تحمر من الوجه الفوقاني صافي كنعرفوا راه طاب. هنايا درت واحد 2 معالق بالنسبة لل sirop، 2 معالق ديال سنيده، زدت عليهم داك كاس الليمون معصر وزدت نص كاس ديال الماء. غادي نديهم نشعل عليهم فوق البوطه حتى يوليو لينا على شكل sirop. ها نتوما شوفوا كيفاش ولا. وخديته هنايا وسقيت به الكيك برد وال sirop سخون، سقيت به الكيك. الا عندكم الكوك رشوة من الفوق، انا ما عنديش استغنيت عليه. صافي كنحاول نوزع هذاك ال sirop على الوجه كامل. وما نقولش لكم يا البنات كيفاش كيجي هذا الكيك مسقي معلك واعر بزاف بزاف. الناس كيجي كيك بمذاق البسبوسه، اللي كتعجبو البسبوسه. ما كيعجبونش الكيك ديال ال force، غادي يعجبكم هذا الكيك بزاف بزاف بزاف. صافي دابا غادي نقطعو معاكم باش تشوفوا كيفاش كيجي من الداخل. كيجي واعر بزاف بزاف البنات، ومني كيبقى غير فين كيزيد يتعلق بهذاك ال sirop اللي سقيناه به. ها نتوما شوفوا كيفاش كيجي من الداخل، واعر بزاف بزاف بزاف، وبمكونات بسيطة كما معوضاكم ريهام، كتجيب لكم كل ما هو بسيط واقتصادي وفي نفس الوقت لذيذ وزوين. عرفتو دابا وبنين. اما مني كتخلوه هكا كيبقى وكيشرب هذاك ال sirop، غير فين كيزيد يتعلك. ولهذا الماسك البنات اللي غادي نشارك معكم اليوم خطير خطير. الناس اللي عندهم الكلف، اللي عندهم تصبغات، اللي عندهم بقع، اللي عندهم الحبوب وخلى ليهم اثار خايبة في وجههم، والتجاعيد، اهم حاجة التجاعيد. هذا البنات العرعار اللي ما يخلي عار، هذا العرعار حاولت نقص منه هذوك العويدات، كيكونوا فيه هو العويدات بزاف بزاف، وغادي نطحنو وغادي نعاود نغربلو باش يحيدوا منه العويدات. دابا غادي ناخذ، المهم انا ما غاديش نطحن غير قياس مرة، غنطحن واحد الكمية اللي غادي نبقى نستعمل منها. صافي كيف ما شفتوا البنات كنطحن في العرعار، كنبقى نطحن فيه بهذه الطريقة حتى كنطحنو مزيان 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 مزيان. المهم كنبقى نغربل، وداكشي اللي كيبان ليا راه غليظ كنرجعو عاوتاني نطحنو. والعرعره البنات راه موجود ورخيص، ماسك ب2 دراهم غيطلع عليكم ب2 دراهم، ماسك خطير خطير، الفوائد ديالو كثيرة. ودابا البنات غادي نشارك معكم scrub خطير ديال العكر الفاسي. غادي نحتاج ليه هنايا تقريبا واحد 2 معالق ديال سنيده. وهنايا البنات عندي هادو القشور ديال الزنجلان، غتمشيو عند اي واحد قريب ليكم كيعصر الزيوت، جيبوا من عنده القشور ديال الزنجلان ولا ديال زريعه الكتان، راه غير كيلوحوهم، قولوها ليه وغادي يجمعهم ليكم. انا طلبت واحد البنت كنعرفها كتعصر الزيوت، جمعاتهم ليا. هادو ها هما هنايا القشور ديال الزنجلان. الا ما لقيتوهمش كيمكن لكم ديروا السكر البني. هنايا القشور ديال الزنجلان مع السكر سنيده. هنا البنات عندي العسل، ها هو العسل هذا حر، هانتوما باقي بالشهد ديالو، غادي ندير منه واحد 2 معالق تقريبا. خطير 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 جدا يا البنات هاد السكراب ديال العكر الفاسي، كديروه في الحمام الجسم ديالكم كامل، و كديروه حتى لرجليكم، كيرطب رجلين، كيفتحهم وكيخلي واحد اللوين زوين بزاف. صافي هنايا هو درت العسل، وغادي ندير الزيت ديال الغني عن التعريف، زيت جونسون. انا زايدة ليه الروح ديال الريحة ديال العود، كنعطر به الجسم ديالي. ها هو غادي ندير منه هنايا تقريبا واحد 3 المعالق. وهنايا هاد القرعة عندي فيها زيت الكوك، زيت الكوك. كما كتعرفوا راه كيكون دابا جامد. نشوف كيفاش نخرجو. محمد اجي شوف. وصافي هنايا بديت كنخرج في هذاك الزيت ديال الكوك البنات حيت كيكون جامد، وغادي نخلطو مع هاد ال scrub. وهنايا العكر الفاسي، شوفوا البنات 10 دراهم ديال العكر الفاسي شحال فيها شوية، وغادي يبان لكم ما غاديش يعطي اللون دابا، ولكن راه مني كيبقى فين كيزيد يتعطل غير فين كيعطي هذاك اللون ديالو. هذا هو العكر الفاسي الحر، ما حدو كيتعطل وهو كيعطي اللون. خطير البنات، خطير هاد ال scrub، واعر بزاف بزاف، وكيسموه من scrub من ماسكات او الكوماجات ديال الدلع اللي كيعطيو واحد la brillance، واحد الرطوبة، واحد الرويحه فيه ما نقولش لكم. وهذا البنات هو ال scrub كما قلت لكم، راه غادي يزيد هذاك العكر الفاسي يطلق فيه، حدو غادي يبقى هو غيطلق فيه العكر الفاسي. هانتوما شوفوا كيفاش كيقومي. غنديه معايا دابا للحمام ونديرو الجسم ديالي. ودابا غادي ندوز نخلط معكم الماسك ديال العرعار اللي غادي ندير من بعد ما نجي من الحمام. وهنايا غادي نخلط الماسك البنات ديال العرعار. شوفوا العرعار من بعد ما طحنته مزيان مزيان ودوزته في هذاك الصفاي، ما كنتاكد انه كيولي بودر، ما كيبقى فيه لا عواد لا حتى شي حاجة. كنخلطو بدانون مسوس، ها نتوما كيف ما شفتوا كنخلطو بدانون مسوس، وغادي نخلطو ونديرو في الثلاجة حتى نجي من الحمام ان شاء الله ونطبقوا الوجه. هنايا هذا هو السطيل اللي غادي ندي معايا الحمام، فيه شامبان باش كنغسل، هو هذا البنات، هذا نشالداز. درت معايا scrub غادي ندي معايا الحمام. شوفوا راه كيتم غادي، وداك اللون ديال العكر الفاسي كيخرج. هنايا gel douche، الصابون البلدي، الشبكة ديال الصابون، الكيس، الجيل ديال المنطقة الحساسة، والمشطه والجلده وصافي. وهنايا صافي لبست جلابيتي البنات، وغادي ندير زيفي ونهز صاكي ونمشي للحمام. وكنقول لكم البنات انا ديما كنحاول انني ننوع لكم في الفيديوهات، هاد النقطة كنخدم عليها بزاف بزاف، ان الفيديوهات ديالي يكون فيهم التنوع، فيديو ما يكونش بحال الفيديو الاخر. ودابا حبابي صافي جمعت حوايجي وانايا غادي خارجه الحمام، نمشي نعوم بالزربه بالزربه، ما كنتعطلش انا اصلا في الحمام، ساعة الا ربع حتى ساعة وكنخرج ونجي ونكمل معاكم الفيديو ان شاء الله، وندير داك الماسك اللي خلطت نديرو لوجهي. ويلا انتم معايا، وحتى نتوما البنات تيمطاليين تمشي ندخل الحمام سخون فهاد الجو، عرفتي كاين واحد البرد قاصح، واخا ما كايناش الشتا كاين البرد. وحتى نتوما سيروا دلعوا راسكم في الحمام، ديري لك واحد الحمام مغربي اختي ما كاينش محسن منه، واخا نضلوا غير نعوموا في الدار ما كاينش محسن من الحمام ديال الزنقة. ويلا البنات هانتوما معايا. والبنات يلا جيت من الحمام، قولوا لي بالصحة كلشي، خلي لي في التعاليق بالصحة، وقولوا لي واش بان عليا الحمام ولا لا. واحد العومه يا البنات شهيتها ليكم، الحمام خاوي الماء موجود على زويناتو. شوفوا البنات عرفتوا ما نقولش لكم البشرة ديالي كيفاش رطبه، وكيفاش بغيت نوريكم رجيلاتي قدامي كيفاش خرجوا حمرين بداك scrub ديال العكر الفاسي. هانتوما راه درتو حتى درت الشبكة، درت الصابون ودرتو اللحم ديالي كامل، وجهي ويديا ورجليا، عرفتي القديمات كيفاش بقاو roses، وزاد طلق هذاك العكر الفاسي، زاد طلق عطا واحد اللوين واعر. نتوما راه باين ليا حتى في حنيكاتي، خطير يا البنات هذاك ال scrub، غير جربوه، ما تحاولوا ما يوصلوش الماء، غادي يبقى معاكم حتى يتقادى، وعاودوا ديروا عاوتاني. واحد اخر. وصافي البنات، دابا غادي نتسارح واحد شويه. راجلي قال لي راه طيبت لك واحد الكوكوط، نشوف واش طيب. المهم نتغداو وندير هذاك الماسك ديال العرعر اللي شاركت معكم قبل ما نمشي، راني دخلته للثلاجه. وصافي البنات، ونوضوا نتومايا تهلاو في راسكم وسيروا للحمام باش تخرجوا هكا زوينات بلارات من الحمام. شوفوا قولوا لي هاد l'éclat اللي كنشوف دابا في وجهي واش كتعطى في الحمام ديال الدار؟ واخا ما عرفت اشنو ديري ما كتعطاش هادي غير في الحمام ديال الزنقه. وصافي البنات، غنتسراح دابا ونحط جلابيتي ونتغدى، نشارك معكم الغدي وشنو دار راجلي الغدا. وسمو الحادق راه مدور ماكينة غير حوايجو، دار واحد الماكينة ديال حوايجو كدور. وصافي هذا مكان. يلا نتوما معايا، واللي باقا ما حطاتش like حطي اختي like، حطي like. وهذه البنات هي المريقه اللي صوب راجلي، مريقه بالدجاج وفي الكوكوط، جات بنينه يا البنات، ما خلينا فيها حتى شي حاجه. وسخن خبيز من اللي عجنته البارح. ودابا البنات من بعد ما تغديت غادي ندير الماسك على وجهي وصافي. غنختم معكم la vidéo ونمشي نمونطي لكم الفيديو باش نحطو لكم اليوم، راه في نفس النهار غادي تحط لكم ان شاء الله الماسك ديال العرعار. خطير خطير جدا، خطير خطير. انا البنات راه ما غاديش نشارك معكم شي حاجة والا زوينة والا غادي تنال الاعجاب ديالكم. والله البنات عرفتوا وجهي سخون والماسك خلطتو درتو في الثلاجة بارد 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 بارد. تهلاو في حالتكم البنات، تهلاو في راسكم، تهلاو في راسكم. اليوم انا راه ما غندير والو، نمونطي لكم هذا الفيديو حتى العشية، نعمر بريد تاعتي ونحط هذيك الكيك اللي شاركت معاكم، وندير حسيوه ديال البلبوله بالعشوب والزعتر، زوينة في هذا الجو. شوفوا البنات راه كنصور معكم داكشي عفوي على طبيعته، نهاري راه مصور معاكم كيف ما هو، بلا زيادة بلا نقصان، داكشي على الطبيعة، على الطبيعة كلشي احلى، الدنيا حلوة الجو بيحلى. شكون اللي عارف هاد العقل هاد الاغنية؟ ويا حبيبي بالجو الهادي يكبر حبك في زيادي، وبحبك شي فوق العادي عالطبيعة. شكون اللي ما عزش عليه الطبيعة والبساطة؟ صافي شتو البنات بارد ليا الوجه ديالي، وغادي نخليه حتى ينشف ليا في البشرة ديالي كرم. عاد غادي نحيدو نقومي هكا بحركات دائريه ونغسلو. اللي عندها المسام واسعين تغسل بالماء دافي وتعاود بالماء بارد، اللي ما عندهاش المسام مفتوحين تغسل غير بالماء دافي بلا ما تعاود بالماء بارد. خطير هاد الماسك خطير، ولكن راه اي حاجة البنات كتبغي المداومة. واحد البنت سولاتني قالت لي داك la gamme اللي كتدير وجهك، la gamme اللي كندير وجهي هي la gamme معروفة والغنيه عن التعريف ديال نوفاج ديال اوريفلام. ولكن انا البنات ما غاديش نقول لكم عليها شي حاجة حيت يلاه كنجرب فيها، الا عجبتني راه غادي نقولها لكم اكيد. ولقيت عليها نتيجة في هاد البقع اللي ولاو لي هنايا، راه غادي نشاركها معكم ونقول لكم راه زوينة، سيروا خذوها الا عندكم بقع. هي كتصفي البشرة وفيها الكولاجين. في نفس الوقت كتليق لدوك التجاعيد المبكرة. وصافي البنات، دابا قبل ما نطول عليكم يجي الفيديو طويل، حطوا لختكم like، حطوا لختكم like، حطوا لختكم like البنات، حطوا لختكم like. صافي هذا غادي نخليه، غندير فيه 3 ايام، كل نهار غادي نديرو، حيت انا اصلا يلاه باديه، من يلاه تكونوا بادين ديروه يوميا مده 3 ايام، ومن بعد بقاو ديروه 2 مرات في السيمانة. وصافي البنات، حاول نعمر وجهي مزيان هكا. صافي دابا غادي نمشي نتكاها هكا ونخليه حتى ينشف ليا في البشرة ديالي، ومن بعد غادي ندير الكريمات ديال نوفاج ديال الليل. هذا كنديرو، غادي ندير السيروم ديال نوفاج وندير من فوقو الكريم. هذا السيروم، هذا الكريم الليلي، وهذا السيروم. صافي. وكاين هذا ديال المنطقة ديال حول العينين. وصافي البنات، هذا هو la vidéo ديالي، شاركته معكم بكل عفوية وكل بساطة، وكنحاول ننوع لكم في الفيديوهات كما قلت لكم. معايا ديما كاين التنوع، انا كنخدم. هذه النقطة المهمة عندي في القناة، انني ندير فيديو مختلف على فيديو، ما يكونوش كاع الفيديوهات بحال بحال، وما يكونش التكرار عندي في القناة. وصافي البنات، كنتمنى ما تبخلوش عليا ب like، وتمشيو تشوفوا الفيديو اللي قبل، راه ما تشافش والله البنات. مش غادي غير نحط لكم هذا الفيديو، رغم ان الفيديو اللي قبل باقي ما تشافش وجاب لي الملل وجاب لي الشلل. وصافي البنات، المهم شجعوني، زيدوا شجعوني باش ديما نجيب لكم افكار جديدة، ونبقى مستمرة معكم كل نهار ان شاء الله بفيديو جديد. ويلا سلام عليكم.